my kids. Today we learn letter I. Capital I, small I. احنا النهارده هنتعلم مع بعض حرف الاي. مش بس كده، ده احنا كمان هنعرف كلمات بحرف الاي، وكمان هنعرف الساوند بتاع letter I، وكمان هنتعلم نكتب letter I بطريقة صحيحة، وكمان هنرسم رسمة جميلة لletter I. ويلا بينا نبدأ. capital I, small I. capital I, small I. capital I, small I. The sound of the letter I إيه. وخلينا عارفين إن إحنا بنضغط على الياء شوية علشان نقدر نفرق ما بينها وما بين letter E اللي كان الساوند بتاعه إنما الآي بنضغط عليه لتحت شوية. طب تعالوا نشوف كلمات للتر I. آيس كريم. إنك. insect. آيس كريم. إنك. insect. طب تعالوا مع بعض نشوف how to write letter I. ازاي نكتب حرف الاي. احنا عارفين ان احنا عندنا 3 سطور، والسقف دون اللي هو الوهمي مع بعض هنكتبه ازاي. هنيجي من عند السقف ننزل لحد الارض ونعمل شرطة من تحت وشرطة من فوق. ده كابيتال اي. طب تعالوا مع بعض نكتب الطريقة. اول حاجة بننزل بالعصاية، تاني حاجة بنعمل الشرطة اللي تحت، تالت حاجة الشرطة اللي فوق. يبقى زي ما انتم شايفين احنا كتبنا كابيتال اي اهو، وكتبنا الخطوات بتاعته. تعالوا بقى نكتب سمول اي. بنيجي من عند السطرين اللي هم الاساسي بتوع كراس الانجليش، وهنعمل عصايه صغننه في النص ونحط عليها النقطه. طيب تمام، تعالوا نكتب الخطوات اهي. واحد، وتاني حاجه النقطه. طب تعالوا نكتب مره تانيه كابيتال اي اهو من على ال3 سطور، ونعمل شرطة من تحت اللي هي داش، وشرطة من فوق. طيب سمول اي اهو، عصاية ما بين السطرين والنقطة بتاعتها. تمام. طب تعالوا بقى نرسم رسمة جميلة للتر اي. احنا عندنا ده اهو لتر اي كابيتال، بقى تبقوا شاطرين وتقلدوا الرسومات معايا. ونعمل له ايدين 2. كلنا باي باي بيهم. نعمل له شمسية. تمام. ونلبسه بقى شوز حلو كده. ده كابيتال اي. طب تعالوا نرسم رسمة جميلة لسمول اي. سمول اي اهو زي ما انتم شايفين. اي اصبح معانا ايس كريم، والمطلوب من الاطفال ان هم يلونوا لنا الايس كريم دون. ويا رب تكونوا استفدتوا معايا. لو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناه، وما تنسوش ان انا سايبه لكم رقم الواتس في صندوق الوصف للتواصل. والسلام عليكم.